المنتخب ديال السعودية اليوم تاهل الدور الثاني من كاس اسيا، مبروك عليه. ولكن بزاف ديال الناس ما عجباتهمش واحد الحاجة اللي دارها الجمهور ديال السعوديه، وكاين واحد الناس اللي عجباتهم هذيك الاحتفالية ديال الجمهور، وكاين واحد الناس اللي ما عجباتهمش ديك الاحتفالية اللي دار الجمهور. قال لك اسيدي بلي ان الراية ديال السعودية وبزاف ديال العرب والدول، تقريبا الدول ديال العالم كامل، عارفين بان الراية ديال السعودية مكتوبة فيها لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي علاش بزاف ديال الناس ما عجباتهمش ديك الطريقة ديال الاحتفال اللي احتفل بها الجمهور السعوديه. علاش؟ لانهم هزوا الراية ودخلوها وكانوا كيشطحوا وكيردحوا كما كنقولوا حنا بالدارجة المغربية. نخليكم مع الفيديو ونتلاقاو في اخر فيديو ان شاء الله. انتم شوفوا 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 شوفوا. شوفوا الراية، شوفوا الراية، شوفوا الراية فيها لا اله الا الله محمد رسول الله، وتلقينا ديرينها مع الموسيقى. انتم شوفوا. يا ربي تلطف بينا، يا ربي، يا ربي تلطف بينا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. احنا ماشي ضد أي جمهور، أي جمهور عنده الحق يفرح كيف بغى، ولكن بهاد الطريقة هذه صراحة جات شوية ناقصة. كيفاش أنك غتهز راية مكتوبة فيها لا إله إلا الله محمد رسول الله وتدخلها مع الموسيقى وتشطح بها وتردح بها؟ هي من حقكم انكم تفرحوا، من حقكم انكم تنشطوا، من حقكم انكم تحتفلوا بتاهل المنتخب ديال السعودية اللي كما حتى حنا فرحنا معكم بزاف. ولكن باش انكم تدخلوا كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله مع الموسيقى وفي الطريقة ديال بهذه الطريقة الاحتفالية، صراحة جات شوية ناقصه.